فادي تمريرة ذكية، I love this game، حلو ال assist يا خطيب، وروبرت أبشا بينهي بشكل رائع جدا ليعمل فارق 10 لصالح فريق الشانفيل. لاحظوا بالإعادة، لاحظوا الخبرة، لاحظوا اللاعب الكبير كيف بيستفيد من كل التفاصيل بأرض الملعب.